يلا نبدأ. اقسم بالله لو قلت افيهات ملهاش 30 لازمة في الحلقة هنلغي الحلقة، بس مش اكتر. يا ستار يا رب. معاكم النهاردة حلقة جديدة من برنامجنا أحي وأيوب، من فنانتنا المعروفة شهد. معكم الحياة أش أي أفضل. تقدري دلوقتي تعرفي لنا عن نفسك. أعرف يعني إيه؟ نعم. أحمد عز، تجمع. اطلعي بره، اطلعي بره. عاملة ايه يا شهد؟ الحمد لله، أنا عاملة الحمد لله. بجد شهد، أنا عايزة أعرف أنت جايبة خفة الدم دي منين؟ من عند بابا جونز. تعالي بقى عشان انت بنت. رجعنا تاني بعد الفاصل ونعرض مواهب شهد المرة دي. شهد طبعا عارفين عنها موهبة التمثيل، بس أكيد في مواهب مخفية احنا ممكن نعرفها. والله بموهبتي بالصلاة على النبي بعرف أغني. أحط إيدي فين؟ على قلبك، على ساعة، على جنبك. ولنا جيتي ليه النهارده؟ جالي ما عشان دخل فلوس، عشان منورانا يا شهد والله. انا انور. وليلى يا شهد، ايه طموحاتك في المستقبل؟ يعني انا عايزه ابقى في المستقبل. ايوه انا عايزه ابقى في المستقبل، بس ساعتها لما ابقى في المستقبل بقى هبقى اتصرف يعني. قولي لنا مين قدوتك في الحياة مثلا؟ وانا قدوتي في الحياة جيار. قدوة بقول لك عادي، يليه في المركز الاول باسم سمرة. يلا بينا. انا لو قابلته صور معاه، بس خليه يعمل لي follow. ودي تكون نهاية حلقتنا من قناة يا لهوي أحي. الشمام اللي في ايدي ده أنا مش فاكرة. خطير يا جماعة، أنصحكم بالشمام. بس كده، ونشوفكم في حلقة جديدة مع برنامجكم أحي يا لهوي. حقيقي أنا انبسطت بالحلقة جدا بجد والله العظيم. أقسم والنعمة دي انبسطت والله.